اكل عجبك يما؟ لا، ليه؟ عشان ما بحبش البيتزات ولا بحب الكريبات ده جميل يما. ولا بحب التسويق اللي عليه ده. التسيير كيلو انت بقى. ده مليان كاتشب اهو، جميل يما. ولا بحب الكابشن ولا بحب الحاجات دي. ما انت كنت عايز تاكل ايه يعني؟ اي حاجه غير الاكل اللي بره ده. كل يما كل. بس انت غاوي الاكل اللي بره ده على طول. كنت اكلك ايه يعني؟ يا ابني ده مليانه لحمه. طب ما حلو ان هي مليانه لحمه. سوسيه وانا ما بحبش السوسيه. وبعدين انت بتحب الرمرمه، بتحب تاكل الحاجات ديت، انا ما بحبش اكلها. انا غلطان يعني يما؟ ايوه انا ما بحبش اكل الرمرمه اللي انت جايبها دي. كلها لحمه، حد عارف دي لحمه ايه؟ لحمه ايه؟ ايوه. نخش بقى نقول للراجل دي لحمه ايه؟ ونقول له لازم يعني. يجيب لك العجل